احلى حاجه تبدا بيها يومك بعد صلاه الفجر على طول هو انك تطلع على عمك العافي وتقول له انا جاي لك من طرف ابو فرج. هيقول لك يا ابني مين ابو فرج ده؟ انا ما اعرفش حد بالاسم ده. وتطلب طلب لحمه راس محمر، وانا هنا طلبت طلب لحمه راس وممبار وكبده ولسان وطحان وكمان كفته لحمه راس. الطلب بينزل معاه الطحينه والسلطه والمخلل. عايز اقول لك ان ريحه الاكل كانت حكايه. بدات بالشوربه وكانت دسمه وحلوه جدا ومش محتاجه معلقه، دي محتاجه تترفع كده على طول. ندخل بقى على الطبق المتين ونبدأ بالسمين. عايز تقول بقى عليها حلويات العجل مجوهرات العجل، هي من الآخر حتة لحمة حكاية. حط في المركب وانزل في الطحينة وارفع على بقك على قطمة واحدة أو قطمتين مش هتفرق. الكبدة وهي أحلى مكونات الطبق بالنسبة لي، وكانت حلوة بكل تفاصيلها. وانا لا اخفيك سرا بقى بفضل الكبده اللي مقليه في السمنه عن الكبده المرده، وبعد ما دقت طعمها اكتشفت ان انا صح يا جماعه، الكبده عنده خطيره. نخش بقى على قرقوشه وحته دهنه ملبسها، ورغم انها قرقوشه الا انها كانت بتدوب جدا في البق. القرقوشه مع حته دهنه في الطحينه العظماء بس اللي هيقدروها. اللسان عند العافي هيديك شعور الموزه مش عارف ازاي. والممبار كان حلو بس كان عندي عليه تعليق انه محتاج تتبيلته تزيد ويبقى سبايسي اكتر. رجعت تاني للسان من حلاوته. خد صاحبك في ايدك واطلع على هناك، عنوانه بالتحديد اول شارع بغوز جنب بنك باركليز. سلام.